40. دار النهار الثاني اللي جينا فيه لهاد البلاصة هادي. تخيلوا معايا اللي خلاني نفتح الفيديو دابا، اللي خلاني نفتح الكاميرا غير باش نقول لكم واحد الكلمة قالها لي واحد السيد. شافنا كنتفاهموا مع السيد اللي غادي يحفر لينا البير، قلنا ليه بشحال المترو، قال لنا واحد الثمن اللي شوية طالع، وبديت انا كنقول عافاك نقص لينا باش المبلغ نقدروا نجمعوه، وحتى الناس اللي بغاو يعاونونا ما تجيهمش صعيبة وما يجيهمش المبلغ كبير. واحد الراجل من دوك الرجالة اللي واقفين تماك شداتو البكيه وحق الله، وتا انا زدت بكيت، حبيت ليه على راسو حيت في العمر الوالد ديالي. قال لي عافاك بنتي الا ما ديري اللي في جهدك، حيت شافني كندير ونجبد مع داك السيد اللي غادي يحفر لينا بير. راه هو فين هو، المهم راه هو واقف تما كيدوي في التليفون، يسحب ليه واش غير غادي نسمع الثمن غالي غادي نيأس وغادي نوقف. قال لي عافاك بنتي خديجة ما تخليش من جهدك، وباذن الله باذن الله في هاد غادي نحفروا البير باذن الله، وهاد الناس اللي واقفين تما وهاد الناس اللي واقفين هنا غادي يفرحوا.